لولا خوفي يتيتموا هالولاد لقوصت ابوهم من زمان. ومنت هي. ولك يقبرني الله الهيبة، ولك الهيبة كلياتها عندك. شو بدك؟ رايح على جبال يا جبلة البيت ومنتهية. يو راح فيها الصبي، أنا شو عم أقول له وهو شو عم يجاوبني؟ إلهي تخلصنا من هالمسلسلات اللي ضيعوا مخ أولادنا. منتهية منتهية يا شباب. ولك أحلى جبال، ولك انتو الجبال اللي ما في ريحة تهسكن، وارموها على الله. من ماله لله يا محسنين، يلي ما بده يتصدق للهيبة، وربي ليتم أطفال ورم النسوان. جبل شيخ الجبل عم يشحت مصاري. لا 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 لا، ولك جبل شيخ الجبل بقدره قيمته قاعد عم يشحت. هي ما حبيتها منك بنوب. ولك انت مسلسل الهيبة كلياته تحت امرك، قاعد عم تشحت ولا ليكون زعلان مشان عليا؟ ها رمية على الله. ايه خراس خراس خراس، وخود خود هدون حلال سلال مني الك، ها وقرش واحد ما بيرجع لي. يلا سلام عليكم. منتهية. بصل يا ناس، بصل يا بجم، كل بصل وانسى اللي حصل. بصل. له يا ابن الشامية له. ولك جبل جلالة قدره عم يبيع بصل. يا جماعة رح يجنني هذا، رح يجنني. وشو فيها؟ عم اتسبب. عم تتسبب؟ ولك ما بتخاف شي حدا يجي يصورك وينزلك على الفيسبوك ويكتب عليها جبل شيخ الجبل اللي بمسلسل الهيبة قاعد عم يشتغل بالبصل ويبيع بصل؟ ولك أنا بعرف إنه الشغل مو عيب ولا حرام، بس العالم علاكة يا أخي، علاكة. ما تهكلوا للهم، الهم ما تهكلوا. دخيل الله على الهيبة يا أخي، هيبة هيبة هيبة، حتى لو اشتغلت بالبصل يا أخي أنا بعرف ما بيخاف عليك. يلا اشتغل اشتغل، السلام عليكم. شيء لك شو اسمها، شو اسمها؟ عم قلت 3 كيلو بصل 25، عم بقول لي جبل وهيبة. الله يثبت علينا العقل والدين، الله يثبت علينا العقل. على البصل يا ناس، على البصل. يا أخي والله بحبك يا أخي، هيبة هيبة يا رب. يعني لو أعطيتني هيك شوي من هيبته وصير مثل جبل شيخ الجبل. منتهية والله. لازم احكي مع عمر وشوف شو هي الوصفة السحرية تاعيته، يلي بيشوف كل العالم جبال احسن من هالعالم المقرفة اللي عم نشوفها بالطريق. أخي قد ما كان بتشوف جبل شيخ الجبل. لك عمر بحياة اختك، بحياة المعزة، علمني كيف الطريقة اللي بتشوف فيها كلهم جبل شيخ الجبل. هذا عم تحكي معي ولا عم تحكي على التليفون؟ لا عم بحكي معك، بس هي طريقة جبل شيخ الجبل. تمام. قل له ولا ما قل له؟ بحياة الله قل لي، والله رح طق لشوف العالم كلها جبل. الحقني. لوين؟ الحقني. هذا هو السر. يا إلهي يا محمد، معسل جبل شيخ الجبل، منين جبته لا؟ وطي صوتك أحسن ما حدا يسمعنا. هذا جبته تهريب من لبنان، الله وكيلك لبين ما وصلته لهون هدول التنتين انقلعوا. شو رايك نسحب لنا كم سحبة هلا؟ يلا امشي، يلا يلا روح. يا إلهي جبل شيخ الجبل حبيبي انت. هاي احلى نفس ارجيله لاحلى عبودي. لك على راسك ومنتهية على راسك. جبل، لا حبيبي جبل، انا فيها حلمي، لا حبيبي، لا لك لا، لك عمان، لك شمان. يا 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 يا، ايه قوم قوم، هالحركات مو علي، قدمني اياك الهي. الله يلعن هالصباح. حياتي انا فياتك مشان ارجل ونحضر الهيبة، بتعرفني بموت بصخر. الله يخلي لك اياه، هيبة وهيبه. معسل شو هاد؟ صخر. لا ولك بموت فيك. لا. اخ طلع في معسل صخر وانا ماني دريان. معسل صخر.